السلام عليكم، اسمحوا لي طولت عليكم الغيبة، بصح عاودت وليت لكم. ان شاء الله جيتكم بهذه التحلية البارده اللي طلبتوها مني بزاف. واش نحتاجو خياتي؟ نحتاجو ريتله تاع الحليب تكون باردة يعني normal، ونحتاجو 7 ملاعق تاع السكر. نجوزو كلش في الصفايه. هنا درت النشا، درت 2 مغارف كبار، نجوز في الصفايه ونزيد ندير الكاكاو 2 مغارف كبار. قلت لكم خياتي من الاحسن يكون كاكاو المر، ونحط في النار ونقعد نخلط بال fouet. هنا نجوز للكاطو تاعي. من الاحسن هذا ال gâteau parce que يجي ما يجيش حلو بزاف كيما التحلية تاعنا، ما راحش تجيكم حلوة بزاف. بعد ما حطيتها فوق النار خليها تغلي ونقعد نخلط، ما نغفلوش عليها خياتي. كيما راكم تشوفون خلطها مليح مليح. هنا نضيف لها ملعقة تاع الزبدة ونضيف لها 100 غرام تاع شوكولا. تحبوا شوكولا بالحليب ولا ما حبيتوهاش حلوة يعني بزاف، من الاحسن ضيفوا chocolat noir. هي من الاحسن chocolat noir تجيكم بزاف بنينه. وقلت لكم هذه التحلية ما تجيش حلوة بزاف. كيما راكم تشوفوا انا لهنايا الاخر تاعي ال plat تاعي ovale. نتوما من الاحسن ديروا carré باش تجيكم يعني كامل الكاطو يجيكم متساوي. كيما راكم تشوفوا هنا الكاطو تاعكم ما تشمخوه ما والو، هكا كي راح نديروه يتشمخ ويجي ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا هكايا نكمل الطبقة تحت التالية ونخليها تبرد في فريجيدان مليح. بعدها نجوز للغاناش تاعي. درت 100 غرام crème fraîche، نخليها crème fraîche تكون خاصة بالحلويات. قلت لكم سخنت la crème fraîche تاعي حتى غلات، رميت عليها الشوكولا، خلطت مليح، ومن بعد درتها فوق التحلية نتاعي وخليتها تبرد، وزينوها كيما تحبوا. مع السلامة، ما تنساوش تجمجمولي. bye bye.